अज़ान के बाद की दुआ। अल्लाहुम्मा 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 रब्ब हाज़िहि द्दअवति التامة رب هذه الدعوة التامة رب هذه الدعوة التامة رب هذه الدعوة التامة رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة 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 وابعثه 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 مقامًا محمودًا الذي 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 وعدته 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 إنك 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 لا تخلف الميعاد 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 اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدًا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته إنك
إنك لا تخلف الميعاد